السلام عليكم. فيديو جديد. اليوم غنوجدوا حلوة la crème اللي كتوجد دغيا بدون جينواز، غير بكيكه عادية وبمقادير بساطين. في واحد الاناء غادي نديرو بيضة، 5 المعالق ديال سنيده، 5 المعالق ديال الماء، 5 المعالق ديال الزيت. نخلطوهم مزيان غير بالطراب اليدوي. كنديروا معلقه ديال الخل كبيرة، كنديروا 5 المعالق ديال الدقيق، خمارة وحده، معلقه كبيرة ديال الكاكاو، وجوج معالق ديال نيدو. كنزيدوهم على الخليط الاول، كنخلطو مزيان، نديروها في المول، كنخشيوها في الفران مده تقريبا 15-20 دقيقة على حسب يكون سخن من قبل، من الفوق ومن التحت. كندخلوها، كنديروا العملية، كنعاودوها 3 المرات. كناخذوا crème chantilly، كنزيدوا عليها كاس ديال الحليب، كنطربوها مزيان حتى كتطلع الكيكه ديالنا. بعد ما وجدات كنسقيوها، كندهنوها بالكريم، كندهنوها ب la crème، كنزيدو عليها الطبقة الثانية حتى هي كنكونوا سقيناها. كناخذوا la crème اللي بقات لينا، كنزيدو عليها الشوكولا باش نزينو بها الطبقة الاخيرة، كنزيدو عليها الشوكولا مذابه. كنديروا الطبقة الاخرى وكنخليوها تبرد وكنزينو بالطريقة اللي بغينا. الحلوة ديالنا وجدات، كنتمنى تعجبكم وتشاركوا في القناة. الى عجبكم الفيديو ما تبخلوش علينا باشتراك، وشكرا. الى فيديو قادم ان شاء الله.